من بعد ما جاتني commande، محكمة بريستيجي، قصر العدالة. كون صحابني غادي نشوف هذا المنظر، كون كاع ما مشيش. صراحة ضرني خاطري بزاف، شفت واحد المنظر لامهات كيبكيو على ولادهم على ابسط حاجة. فيديو للعبرة. كواير يضيع راسه كلشي. 10، عرف هذيك ال10. في الاخر والديك اللي يتعذبوا هما اللي غادي يبقاو معاك، ما تبقى معاك لا فرقه لا الترا لا صحاب لا والو. ملاح. ربي لا الذهب. ضيع راسه على ود فرق لا شيء. بقاو فيا انا، تبقاو فيا على الامهات مساكن اخوهم تيفكروش. كيضرني خاطري مني كنشوف la jeunesse اللي انا واحد منهم ضايعة اكثر من هي ضايعه. لا حول ولا قوة. فيصل، شنو؟ تمام، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إخواني وأخواتي المشاهدين ومتتبعي قناة ترند المغرب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إخواني أخواتي، يعني من بعد ما شفنا الشغب اللي وقع في الماتش ديال الرجاء والجيش الملكي الإخوان، والهماجية اللي وقعت ديال بعض النماذج، يعني هاد النماذج اللي داروا هادشي راه كنسميها انا بالهماجية وقلة الوعي والجاهلية. الناس يعني الجاهلية معنى الكلمة، بنادم ما واعيش ما قاريش، واخا قرا تاعية راه zéro في الضمير ديالو. اش كتشوف يعني هاد الشباب اللي هما كنتمناو تكون مرآة المستقبل ومرآة الوطن المغربي، كنتسناو منهم شي حاجة تكون زوينة، كيفاجئوك بهاد الطريقة الإخوان. يعني ما كنعممش، تنقول هاد النماذج اللي داروا هادشي، ماشي كلشي. هادوك اللي داروا هاد الفعل هادي راه هماجيين والله حتى لواحد الدرجة ما كتصورش. فاش كتجي في الوالدين، الوالدين هما الضحية، الأمهات والآباء هما الضحايا اللي تيوقعوا في هاد المشكل، هما مساكن اللي كيتكرفسوا وكيتعذبوا. يعني هي النتيجة الإخوان، أنت درتي شغب، أنت داوك دابا للحبس، تا غدوز العيد الكبير تمايا ما غتعيدش مع والديك، والديك مساكن ما غاديش يعيدوا بلا بيك. يعني واحد الحالة إنسان يفكر واحد شوية، غير فكر بعدا غير لوالديك. أول حاجة إلا بغيتي دير شي حاجة حاول تفكر لوالديك، فكر لأمك لوالداك، ما تحاولش كاينين أمهات اللي تيموتوا بسبب ولادهم، والله العظيم الإخوان كاينين الأمهات والآباء اللي كيموتوا بسبب أو الولاد ديالهم، تتجيها شي سكتة قلبية أو كيوقع ليها شي مرض نفساني بسبب التخمام. يعني كتبقى مسكينة رادة القلبة وتخمم ولدي، يعني فاش كيمشي ليها ولدها للحبس، يعني ما كتحملش، كتقدرش تصبر، يعني تتبقى ترد، اما تجيها سكتة قلبية، اما تولي مريضة نفسانيا، اما تجيها يعني مرض يعني بسببه هو. علاش ما نفكرش في والديا؟ فكر في والديا ومن بعد كاع من الصداع كاع. اش بغيت انا شي صداع؟ بغيت نمشي نتفرج، تفرج، ولكن ما نديرش الشغب. علاش هاد الشغب؟ منكم انا واحد الدري بقى فيا بزاف بحال ولدي ياسين عثماني، هاد العام عنده الباك، دري نقي خالي. قلت والدي مساكن باش عايشين، عايشين ما تنعسوا لا ليلة نهار، من نهار شديهم ولدهم لا ماكله لا والو، بحال عندهم كنازه، الدري حياته ضاعت. كاين واحد الدري هو اللي تشد، هو مراد مسكين، المراة ديالو حامله، باقي صغير يلاه في العمر ديالو 24 عام. كنشوف عرفتي الوالدين مساكن معذبين ديال بصح، ومراتو حامله ب3 شهور. الله يطلق سراحه، الله يطلق سراحه. انتم الاخوان اخواتي، يعني كتلقى الوالدين تيخرجوا مساكن كيحاولوا يلقاو اعذار ويديروا يعني شي حوايج، ولكن لا، الدولة راه شوف المخزن ما كيظلم حتى واحد، المخزن كلشي موثق، الكاميرات كاينين في ال terrain، يعني شاده اي واحد دار الفعله راه شاده الكاميرا. يعني ولدك سخن عليه راسو كيما نقولوا. والضحيه كيف تنقولوا هما الوالدين مساكن بالحرقه كيحاولوا ما امكن يبرروا على ولادهم، ولكن لا، اللي دار شي حاجة والله العظيم الا هاد الناس خصهم عقوبات. هادو اللي داروا هاد الفعايل هادو فعايل هماجي، خصهم اقصى عقوبات. واش بنادم كيخرب في التيرانات ويخرب في الممتلكات، باش لاحقين هادوك الممتلكات شنو داروا لك؟ وهادوك البوليس مساكن اللي واقفين تما شنو دار لك هاد البوليسي تجي تضربو؟ شنو دار لك؟ ما فهمتش انا، فهمتش واش بنادم سخن عليه راسو حتى لهاد الدار. اخوان هذا رجل الامن شنو ذنبو هذا اللي مسكين نهار كامل وما جايبينو؟ دابا تلقاه من 6 الصباح وهو واقف تما كيتسنى باش يتسناك حتى تلعب ماتش ديال الكره. شنو الذنب ديالو دابا هذا اللي تلقاه وراه عائلته وتلقاه وراه ما عرفت شنو، وهو اصلا ما حاملش يكون حتى تما واقف وكيامننا. ما فهمتش اشنو ال message اللي بغيتو دوزو بحال هكا فاش توليو كضربوا حتى البوليس بحال هكا؟ اشنو ال message؟ راه ماشي معقول الاخوان هادشي، مع كامل الاسف. واخا نقدروا نقولوا حتى هو غلط، عاطيكم بظهره، ما خصوش يعطيكم بظهره، نتوما خاصكم يبقى مقابلكم بعيني وحال عيني. ها وهادو انا ما كرهتش هذاك اللي ضربوا هذاك يعطي مو واحد 15 عام سالينا. وهادو اللي كيدقدقوا ممتلكات العام ديال الناس ديال فهمتيني، اللي شدو يحردوا امو المونديال يدوزوا لداخل. وتصوروا معايا انا درت شحال من فيديو قبل، راه الفيديوهات ديالي باقي، قلت لكم سيروا راه باقيين، الا بغيتو تاكلوا بولفلاف وبغيتو تاكلوا الشوايه مع والديكم في العيد الكبير وتفرجوا في المونديال، سيروا تفرجوا في، حيت انا عارف الماتش ديال les FAR والرجاء كيكونوا بحال هكا مشحون. دابا الطوموبيلات اللي دقدقوا، هاد التيران اللي دقدق دابا لا من الحبس الحبس. وما نبغوش نسمعوا حنا شي ام وليدي ولا شوف ها انت شو كي كيشير على البوليس عباد الله. راه الهيبة ديال الدولة يا الكانيبالات هادو، cannibales هادو، les cannibales هادو، les cannibales بوزباله صاحبي والله حتى الهماج الهجيج هادشي. شد البساله هادي، شد البساله هادي. وانا كنقول السلطات من هنايا، انا كنقول للناس اللي مكلفة والقجع وكلشي، القجع 100 اورو، 100 اورو طلع لي الثمن، خلي لي بوزبال يتفرج في الرياضية صافي. 100 اورو البي، تكون لعبه توارقه، تكون لعبه شي اقل فرقه 100 اورو، اقل فرقه مع كامل احتراماتي للتوارقه، التوارقه راه فريق كبير، شي اي فرقه اي تكون في ال deuxième série خاصكم ديروا لهم 50,000 فرانك. سالينا سالينا، طلعوا الثمن باش يبدا يدخل بنادم صاحبي بعقله. واش الميريكان ما باغاش يدخل الهماج داير الكبيب 32,000 ديال الاورو، 900 اورو ال billet. عارفين البرازيل غيجيو هذوك اللي باغيين يشطحوا ويدبروا على امريكانيات، دايرين لهم اثمنه غاليين. طلعوا الثمنات اصاحبي بزاف اصاحبي، ضربوا البوليس هكا راه ما يعجبناش ال plan، راه ماشي راه تزعزعتوا لنا شي حاجة في دماغنا. الحبس 15 عام ديال الحبس، 10 سنين، 5 سنين وما زيد في ذلك. شنو استفدتي؟ والو. اللعابه اللي كانوا لاعبين داك الماتش اللي مشاو لهم 3 points اولا اللي ربحوا 3 points شراو الحولي مرتاحين، وهاد الايامات كاين الصهد مبحرين ضابطين الامور وخلاص ديالهم دايز. انت شنو استفدتي؟ والو. امك باك اللي كيضرب عليك تماره وكيتقاتل عليك راه هو تيتشمش حدا المحكمة، كتسمعها 15 20. عرفتي امتى تخرج اصاحبي؟ عرفتي امتى تخرج؟ انسى انسى، غتلقى شي حد في البطولة وقت اخرى غتولي فابور. راه هذا ما تيخدمش اصاحبي، حيت فاش كتجي تهضر بعض المرات بحرقه، حيت انا واحد منك تيبقى لك لا نتوما سيروا نتوما عادي نتوما اللي غلط. terrain راه مديول للشعب، مديول شي واحد اخر. انت فابور. والله الاخوان هذاك الفيديو اللي شفت دابا ديال هاد البوليس يا الاخوان اللي دفعوه وطيحوه وتكرفسوا عليه، والله يا الاخوان هادشي تيضر في الخاطر بالله. راه الهماجيه هادي قيمة الوقاحة، راه بسالات هادي الاخوان، والله حتى البسالات. باش تدع البوليسي مسكين هو دايرها خدمته، تا هو جاي تما خدام نهار ديالو ال service ديالو ما حاملش راسو تا هو في هذيك الخدمة، ما لاحقكش ما معديش عليك وعاطيك بظهرو ما عطيك تا بوجو ولحتي هذيك اللوحة. راه صافي الاخوان ما عرفتش راسي واش حنا في المغرب ولا في شي دولة اخرى، والله ما عرفت واش عندنا البشر بهذا النوع هذا، واش عندنا النوع ديال هاد البشر اللي قلبو حتى لهاد الدرجة الاخوان. هاد النوع ديال البشر اللي تيدير هادشي ما عرفتش انا واش محال، واش انا كنسميه ما عرفت واش يعني الهبال، يعني ما عندوش العقل نهائيا. ريحه الضمير ما كيكسبهاش. بوليسي عطية بدارو دافعو، ما لاحقو، ما معدي عليه، ما داوي معاه، ما ودايرها خدمته مسكين قابل ال service ديالو تا هو. إن هاد النقطة هادي والله العظيم الإخوان أخواتي المشاهدين إلا ما فهمتهاش نهائيا، إلا خاطري ضرني، ما عرفتش واش حنا في المغرب ولا في شي دولة أخرى، الله أعلى وأعلم. والله يهدي هاد الشباب هادو، وانتم تيدبر على الحبس الراس والراسو باش يدوز العيد دابا في وسط الحبس. ها هي النتيجة، والوالدين هما اللي غيتكرفصوا، النتيجة الوالدين هما اللي غياكلوا الدق. طلع كل باكور نزل، شكون قالها لك؟ كتب الكاسين في الليمونه ديال بركان، عطاو 3 شهور ديال الحبس. كيقلبوا على الخوت، كيقلبوا على المونتيف، على والو.